انا هحاول اختصر على قد ما اقدر، وزي زمان ما تشدوش عليا جامد يعني. يمكن زي الانترودكشن، الرول الحقيقه ككلاود كومبيوتنج اللي انا بقوم بيه دلوقتي في اوراكل فوكسنج على ايسترن سنترال يوروب ميدل ايست افريكا. والرول ده اداني فرصه الحقيقه كويسه جدا ان انا اتواجد في اكتر من ايفنت بنفس السكيم ده، انه we are talking about cloud computing strategy, multiple vendors vision, الرود ماب شكله عامل ازاي، الماركت شكله عامل ازاي. اقدر اقول لكم انه اولموست ولا ايفنت منهم السيناريو زي ما بيقولوا كده خايب معايا، انه in the middle of the day الوضع usually بيبقى more or less similar ل describe blind people describing an elephant، لانه في هايب كبيره جدا around cloud computing مفيش شك. ويمكن احد الزملاء ذكر during the day انه on top of the hype very high expectations, we are looking امتى هيوصل لماتيوريتي ونبتدي realize الريل benefits. في another point الحقيقه شويه عامله التشالنج في الماركت او شويه بتحطنا في الوضع الدايلاما ديت around cloud computing، انه lots of players in the market are describing cloud computing from their own perspective. From their own perspective ك maybe product او technology او offering معين في الماركت. وده الحقيقه بيحط الديسيجن ميكر او بيحط الكاستمر في تشالنج، انه انا مش عايز اسمع about product بس. It's fine, we will discuss products, we know features, we will compare different. بس هي مش about الماشين دي ولا الفيرتشواليزيشن سولوشن دوت ولا الابلكيشن ديت ولا الكلاود سيرفيس بروفايدر. It's more around strategy. عشان كده دايما حابب ابتدي الدسكشن ان احنا ناخد one step بره الفندور بايست فيو اوف كلاود. نحاول نبص على ستاندرد ديفينيشن. ستاندرد ديفينيشن، حته ستاندرد ما اقدرش اكليم انه Oracle is going to put a standard definition، لانه any vendor can claim انه عنده standard definition. فانا دايما بفضل ان انا اعتمد على academic definition. والحقيقه النست National Institute for Science and Technology او Standards and Technology عامل very comprehensive definition for cloud computing. انا يمكن مش هخش في تفاصيل الديفينيشن in deep detail، بس اختصارا نست بيتكلم على cloud computing انه more as an IT as a service. في كتير من السبورتنج تكنولوجيز حضراتكم على مدار اليوم سمعتوا بيج داتا، سمعتوا موبايل، سمعتوا سوشيال، سمعتوا جروث ان سمارت فون. كل دي different aspects بتinfluence cloud computing، لكن يمكن تركيزي هيبقى اكتر على cloud computing specifically from the view of NIST definition. الحقيقه الجميل في NIST زي ما بيقولوا ان هم بيعرفوا انه cloud computing is more as an IT as a service، والاجمل من كده ان هم بيجاوبوا سؤال كلنا بنساله واحنا قاعدين جنب بعض على الترابيزات. هو اللي احنا بنتكلم عليه النهارده ده حاجه مختلفه عن اللي كنا بنعمله من 10 سنين في الاي تي او من 20 سنه في الاي تي او من 30 سنه في الاي تي، ولا it's an evolution. It's not a revolution, it's an evolution للاي تي بالترند اللي احنا كنا بنعمله اوريدي او بننفذه اوريدي في السنين اللي فاتت. عشان كده النست الحقيقه حطوا 5 essential characteristics. قالوا يا جماعه لو ال 5 essential characteristics دول اتحققوا then this is a cloud computing project. If not ممكن يكون اي حاجه ثانيه. ممكن يكون traditional consolidation project، ممكن يكون ASP model زي اللي كنا اشتغلنا فيه من سنين، لكن it's not cloud computing. وده يمكن بيساعد شويه انه ما يحصلش زي ما بيقولوا cloud washing، مش اي حاجه نسميها cloud ونقول this is a cloud. لو الكاركترستكس دي موجوده then we are really talking about cloud. الجميل كمان ان هم حددوا مجموعه service models، مجموعه deployment models for the customer to decide what is going to be your strategy. قبل ما ناخد خطوه نمره واحد ايه الاستراتيجي بتاعتنا. الفايف essential characteristics الحقيقه اللي حددوهم كانوا بيتكلموا على بعض الكاركترستكس اللي احنا اوريدي بنطبقهم بقالنا سنين. resource pooling، rapid elasticity. ما شاء الله الفندرز الموجودين في الايفنت النهارده واتكلموا كلهم خبراء في المجال دوت. very high projects، very big data centers، multi tenancy. يمكن الجديد شويه اللي محتاجين نقيمه او ناخده في الاعتبار ideas زي providing IT as a service من ناحيه ان في self service portal. يمكن احد الزملاء اتكلم عليه سريعا، انه النهارده الاند يوزر يروح يريكوست الاي تي سيرفيس زي ما حضراتكم اشتريتوا اخر موبايل او اخر هاندسيت من بورتال موجود اونلاين. دخلت بصيت على الاوبشنز المختلفه، بصيت على الديفايسز، قارنت الفيتشر بتاع كل ديفايس،
شفت السعر بتاع كل ديفايس، اخترت واحد حطيته في الشوبينج كارت وعملت تشيك اوت ودفعت. عايزين نوصل انه الاي تي از سيرفيس بنشتريها او بنتحصل عليها بالظبط زي اي جود من الجودز اللي احنا بنشتريها. النقطة الثانية المهمة اللي شوية مختلفة عن تراديشنال كنا بنعمله الجزء الخاص بالتشارج باك والبيلينج. احنا كاي تي ممتازين ان احنا نعمل بلاننج لبروجكتس. لو اخترت اي حد من الاوضه النهارده وقلت له احكي لي عن واحد من المشاريع اللي اشتغلت فيها، هيقول لي والله جالنا ريكوست الفلاني في الابلكيشن الفلانيه، وكاي تي ديبارتمنت الحقيقه عملنا تخطيط وقلنا هنحتاج قد ايه هاردوير وقد ايه سوفت وير وقد ايه مان باور، وهنجيب دوت في خلال شهرين وده في خلال 3، هنعمل ستوري ممتازه. للاسف البيزنس مش مستني ده مننا دلوقتي، مش مستني مننا ان كل ريكوست هيجي هياخد 6 شهور عشان يبقى اب اند راننج او هياخد سنه عشان يبقى اب اند راننج. البيزنس النهارده نتيجه الكومبيتيشن اللي موجوده في الماركت والبريشر اللي موجود من الديفرنت اسبيكتس عايز يحصل على السيرفيس ان ماتر اوف مينتس. مش بس كده، ده عايز كمان ما يدفعش التوتال كوست بتاعت البروجكت وهو ايدل. يعني النهارده هعمل بلان لمشروع معين والمشروع ده هيحتاج ريسورسز هتكلف 3 مليون دولار. طيب 3 مليون دولار دول هل انا بكونسيوم 3 مليون دولار دول على مدار السنه فول فليدج؟ لا، انا عندي بيكس، عندي اب اند داون. طب احنا بنعمل ايه؟ احنا كفندرز شاطرين قوي، بنعمل worst case scenario sizing، بنقول الماكسيمم ريسورسز ذات يو ويل نيد. وذا ريست اوف ذا يير وذا ريست اوف ذا تايم الريسورسز مش مستخدمه. business is not accepting this. business عايز يباي as he use بالظبط، سواء كان دوت في ريسورسز في البرايفت كلاود خاصه بيه او بيكونسيوم الريسورسز دي من existing public cloud. عشان كده الناس كمان راحوا حددوا مجموعه من السيرفيس مودلز، قالوا لو هنطبق الكلاود كومبيوتنج على الليفل بتاع الهاردوير فقط فاحنا بنتكلم على اوبريتنج سيستم وسيرفرز وستورج بنتكلم على انفراستراكشر از سيرفيس. لكن الحقيقه في تو اذر فيري امبورتنت مودلز، بلاتفورم از سيرفيس ان انا اطبق ده على مستوى السوفت وير انفراستراكشر كومبوننتس كداتا بيزز، ابلكيشن سيرفرز، ويب سيرفرز، كولابوريشن او اطبقه على الليفل بتاع الاند ابلكيشن او الكومبليت ابلكيشن، سواء كنا بنتكلم على سي ار ام ابلكيشن، اي ار بي ابلكيشن، اندستري سبيسيفيك ابلكيشن زي بانكينج او تلكو او اديوكيشن وات ايفر. فبطبق على سوفت وير از سيرفيس او سيرفيس موديل متكامل. دول الثلاثه سيرفيس موديلز المختلفين. وحددوا كمان مجموعه ديبلويمنت موديلز، هاو اي ويل كونسيوم، ايه الباوندرز بتاعت الكلاود. هل انا النهارده هروح ابني ماي اون كلاود انفايرمنت، فانا هبقى بيلد برايفت كلاود بيوند ماي داتا سنتر او بيوند ماي فاير وول وذين ماي داتا سنتر. لازم اكون عارف في الاعتبار انها هتحتاج كابكس ان ذا بيجيننج وهتحتاج اوبريشنال كوست تو مانج ذس. ولا هروح اكونسيوم اكزيستنج بابليك كلاود بيديها واحد من الاي تي فندرز زي كتير من الشركات اللي في الغرفه النهارده، او واحد من مثلا التلكوز اللي بيبروفايد كلاود سيرفيسز، او من النيش كلاود سيرفيس بروفايدرز اللي في الماركت. كلها كونسامشن لبابليك كلاودز وبتبقى معتمده mainly على اوبكس موديل. I need to pay per month او per quarter او per year. This is all what I needed. There is no capex. ولا هعمل environment sort of hybrid cloud، هميكس and match between the public and the cloud واستخدم سيناريوز زي ان انا افيل اوفر على public cloud لو عندي challenges private cloud وهكذا. الحقيقه معظم الكاستمرز اللي في نفس الوضع اللي احنا كلنا فيه النهارده في الايفنت، اهم حاجه بيبصوا عليها هي الفاكتورز اللي بتانفلونس الادابشن. ليه اروح؟ جميل ان الفندرز كلهم بيتكلموا عن كلاود كومبيوتنج، جميل جدا انه في سبونسرشيب لكلاود كومبيوتنج تكنولوجي، لكن الاهم اقنعني انه في ريل بنفيتس فور كلاود كومبيوتنج تو بوت ماي بلان او تو بوت ماي استراتيجي. والحقيقه مينلي اراوند كلاود كومبيوتنج، خلينا بدل ما نخش في تفاصيل 10 12 ريزن، اقدر الخص لحضراتكم انه في تو مين فاميليز اوف ريزنز الناس تتكلم عليهم النهارده for adoption of cloud computing. نمرة واحد agility ونمرة اتنين cost. agility من ناحية flexibility to respond to business requirements, flexibility to respond to the needs of the market. وطبعا IT cost optimization، لأنه يمكن من أحلى المصطلحات اللي سمعناها through the day، كل ال IT organizations واحنا مغمضين النهارده they are asked to do more with less. البادجت إذا ما كانتش بتقل فعلى الأقل هي the same، لكن البروجكتس المطلوبه والريكوست المطلوبه بتزيد. Cloud computing can help us do one of this. On the other side، كنت اتمنى ان انا اقول لحضراتكم ان الموضوع كله benefits، ان الموضوع كله gains، لكن في factors لازم برضه نحطها في الاعتبار، زي
examples من اللي سمعناها النهارده زي related مثلا للداتا security. والله انا عايز اروح اوبكس بس واستخدم public clouds، بس what about data security؟ هل is it acceptable ليا مثلا لو انا في government sector او انا في banking sector is to go for a public cloud؟ والpublic cloud دي ممكن تكون hosted beyond the region boundaries. كل دي questions we need to ask it. How much it fits to my needs. هل one size fits all؟ هل لو one public cloud vendor بيقدم سيرفيس معينه وبيقول هو ده الاوفرنج كل الناس لازم تعدي طريقه شغلها وتكونسيوم ده؟ Again, it's another question that we need to answer. النهارده what we see our customers doing. الحقيقه احنا شايفين انه في بروجرس بيحصل في الماركت بيماتيور الى حد ما، الوضع مختلف عن من سنتين ثلاثه. الادوبشن بيزيد سواء في البابليك كلاودز او في البرايفت كلاودز. يمكن الترند كان ابتدى في البدايه الابتيك البابليك كلاودز عالي جدا، وبعد كده ابتدى البرايفت كلاود كمان تو جرو، ويمكن دلوقتي بريتس اعلى من البابليك كلاود. ابتدينا نشوف في البدايه خلينا نقول الكويك اند ايزي سولوشنز كترند، والناس بتروح اكتر لانفراستراكشر از سيرفيس، كومبيوت باور، فيرتشواليز شويه انفايرمنتس، واديها للابلكيشن يوزر يشتغل عليها بدل ما نخش في كومبلكسيتي بتاع السيت اب ماشينز. بس ابتدى الماركت يماتيور، ابتدى الماركت يقول اوكي هل بس انا هستخدم وان سيرفيس موديل انفراستراكشر از سيرفيس، ولا في اذر سيرفيس موديلز زي بلاتفورم از سيرفيس، سوفت وير از سيرفيس can give more benefit for my business، can squeeze the time واوبتمايز the cost بشكل افضل من لو انا اتكلمت على انفراستراكشر سيرفيس بس. احنا كمان سبيسيفيكلي في الريجن بتاعتنا اعتقد ان احنا وي ار فيري لاكي. لما تيجوا حضراتكم تبصوا على الجروث في الارقام، يمكن احنا سمعنا ارقام النهارده during the day كتير قوي بتتكلم على الجروث في الداتا واحجام الداتا انا حقيقه يمكن حبيت اركز اكتر على الجروث ان ذا ماركت. ده مهم جدا بالنسبه لنا نشوف احنا ماشيين في الترند الصح ولا لا، ووضعنا احنا مقارنه بالريجنز الثانيه. لو حضراتكم بصيتوا سريعا هتلاقوا انه ميدل ايسترن افريكا ريجن هي تاني اكبر اريا بتجرو وورلد وايد، 56% جروث في الاريا الخاصه بالكلاود كومبيوتنج. يمكن انا كمان بالذات محظوظ جدا لانه ثالث اريا هي سنترال يوروب، واحده من الارياز اللي انا شغال فيها، لكن this is the growing market, this is the promising markets اللي احنا بنتكلم عليهم. يمكن الارقام هنا مش واضحه شويه، بس انا حاولت ان انا اتكلم كمان على الجروس بريك داون. الارقام هنا بتتكلم على جروس باي سيرفيس ليفل او infrastructure service, platform and service, software as a service. للارقام اللي مش واضحه كده سريعا كلهم بيجرو اولموست ما بين 40 to 50%. حضراتكم كلكم يمكن عندكم اكسبيرينس كبيره في الاي تي ماركت. النهارده لو احنا بنتكلم على سيجمنت بيجرو في رينج من 8 ل 12%، this is very good. لما يكون عندنا اريا بتجرو ب 40% to 50%، this is very very promising area to be in وتو invest in وتو adapt. لو عملنا ريفلكشن للديفرنت اوبشنز دول، لانه يوجوالي بعد الفاكتس دي بعد الانترودكشن اوكي طيب ده احنا عندنا برايفت كلاودز وبابليك كلاودز وهايبريد كلاودز، ديفرنت ديبلويمنت موديلز، عندنا ديفرنت سيرفيس موديلز، انفراستراكشر سيرفيس، بلاتفورم از سيرفيس، سوفت وير از سيرفيس. نروح فين؟ وده يوجوالي بيبقى تشالنج كتير جدا من الكاستمرز when they are doing the decisions. ده التشالنج بتاعهم. What we are trying to do in Oracle and we try to build our cloud strategy to help customers to have complete choice. Don't panic, don't worry. أيا كان ال decision when it comes to cloud computing, we can help you. If you decide to build your own cloud, we have the solutions to help you. If you decide to consume an existing public cloud, we can help you. If you decide to have a mixed environment between private and public cloud, we can help you. طيب لو قررت ان تبيلد الكلاود على infrastructure as a service level only, we can help you. لو platform as a service، لو software as a service. الأهم من كده هل أنا هاخد قرار والقرار ده I will stick in it for my whole life؟ يعني لو أنا قررت إن أنا I will go and consume public cloud وعملت investment، حطيت my applications، حطيت my data and it became very successful واصبح مش لوجيكال ان انا اكمل في البابليك كلاود. I need to bring it to a private cloud in my own data center. It's a big challenge في كتير من التكنولوجيز. ليه؟ ببساطه لانه products and tools that are used on public cloud are completely different from what's used in private cloud. In Oracle case it's not like this. It's flexible adoption. Same products that we use in building private clouds that we build our own public cloud.
You can move your data and move your application from public cloud to private cloud and vice versa, from private cloud to public cloud. This is flexibility in adoption. عشان كده يمكن لو في one word usually we ask people to remember about Oracle Cloud Strategy, it's complete choice. Whatever your decision, which service model, which deployment model, what's the roadmap for the adoption. لو قررنا نبني هنبني واحد من ثلاثة service models, software as a service. We can help either horizontal applications, say ERP, CRM applications, أو vertical applications for different areas, banking, telecom, health sector, whatever the area. لو احنا قررنا build private cloud بس على الليفل بتاع software infrastructure, platform as a service, we can help you with the databases needed, application servers, web servers, collaboration, middleware components, different software infrastructure components. كلها market leading products. لو قررنا نبني infrastructure as a service, again flexibility to build it. يمكن النهارده سمعنا cases بتتكلم انه we should go to specific processor or we should go to specific technology. In Oracle, again, choice. If you want to go to x86, أهلا وسهلا. If you decide to go to RISC, برضه أهلا وسهلا. We can provide you with the two options with full flexibility. لو option build. لو option subscribe, في two cases. Do I want to subscribe to a public cloud, existing public cloud, the option, أو I want to use a managed cloud, something specifically إلى حد ما tailored for me. Option managed cloud, Oracle managed cloud services is one of the very well established areas, more than 12 years for Oracle حقيقة. ويمكن بيساعدنا الحظ إنه واحد من التيمز الجلوبالي اللي شغالة في المانجد كلاود سيرفيسز worldwide في Oracle is actually based في مصر. مهندسين مصريين وتكنيكال انجينيرز مصريين وبيسبورتوا الريجن او العالم worldwide. لو انا رحت لاوبشن subscribe to one of the existing public clouds, again we can help بالاوراكل كلاود platform that we are offering سواء في الاريا الخاصه بالapplication services او platform services او social services. الapplication services 100 plus different SaaS applications. Whatever you name it, human capital management, supply chain management, talent management, financial management, whatever. 100 different SaaS applications. Again, another point مهمة. في SaaS players, very well established, very strong players. بدي one SaaS application. The whole company is all about one SaaS application. But to have a complete portfolio of 100 different SaaS services of your own research and development, this is a big difference. الثانية platform services. Do you want to put your data infrastructure? Do you want to put your application infrastructure on the public cloud? We can host it for you, or we can run it for you on the PaaS subscriptions. الحقيقة أنا يمكن مش هركز أكتر من كده على specific products أو features capabilities لأنه أعتقد حضراتكم شفتوا بما فيه الكفاية النهارده slides عن products. لكن أنا هركز في الدقائق اللي فاضلة لي أكتر على success stories و experiences سابقة. لسه يمكن من few days واحد من الاناونسمنتس اللي انا كنت سعيد ان هو خرج الحقيقه قبل الايفنت النهارده كان اوراكل بريزيدنت في يو كي بيفتتح اوراكل بابليك كلاود داتا سنتر ان ذا يو كي. طيب مش مشكله، اوراكل عندها 11 داتا سنتر وورلد وايد وكان منهم اوريدي واحد في يو كي. ايه الاختلاف about الداتا سنتر ده specifically؟ الاختلاف عن الداتا سنتر ده specifically انه this is a data center dedicated for government, dedicated for the UK government. UK government عندها very strong plan when it comes to G-Cloud. في strategy plan محطوطة for 5 years ومحطوط لها sort of legislations to enforce at different entities to collaborate together to build the G-Cloud strategy for UK. وحاطين كمان standards علشان الكلاود سيرفيسز that they will accept to use. واللي اوراكل عملته الحقيقه ان احنا افتتحنا الداتا سنتر ده based على الاكسبتبل ستاندردز فور ذا يو كي جفرمنت. اتس كومبلاينت مع الاي ال 3 اللي هي البزنس امباكت ليفل 3 انفورميشن اشورنس ستاندرد لليو كي جفرمنتس. وبتبروفايد different entities هناك بال 100 different SaaS applications والبلاتفورم سيرفيسز اللي انا لسه متكلم عليهم for the public cloud لكن dedicated for the UK government sector.
ده يمكن بيوري how close Oracle is focusing على الجي كلاود initiatives. في الريجن worldwide عندنا كتير من التجارب مع governments to build such cloud solutions. لو خدت واحدة منهم الحقيقة وركزت عليها أكتر بالتفصيل، يمكن State of Texas كان عندنا very large project مع ال Department of Information Resources. Department of Information Resources في تكساس الحقيقة عملت very nice initiative لأنها شافت حجم الأموال اللي بتهدر نتيجة إن كل entity بتشتغل لوحدها. كل entity بتشتغل او بتحط البلان بتاعتها والريسورسنج والهاردوير والسوفت وير والامبلمنتيشنز منفصله او منعزله. الحقيقه عملوا انيشيتيف ان هو هيريلاي على سنترلايزد كلاود سيرفيسز موديل، وكان لحسن الحظ الحقيقه لاوراكل انه بيست على اوراكل سولوشن اللي احنا اتكلمنا عليه النهارده. بنوا ما يسمى ب Government of Texas Marketplace في الابلكيشنز that the government agencies and entities needs to use compliant مع requirements اللي حطاها وزارة المعلومات أو وزارة الانفورميشن ريسورسز. It's a $1 billion project حقيقة على أكثر من 4 phases to standardize different aspects و areas و applications. بيسيرف 300,000 government employee و 25 million citizens. Very large project. البيزنس درايفر الرئيسي ما اختلفش عن الجنرال درايفرز فور كلاود كومبيوتنج. هدفهم كان الرئيسي is to reduce the cost، يميت الديماندز بتاعه البيزنس، ويفulfill الليجيسليشن جولز اللي اتحطت على الليفل بتاع الستيت. وكان بيركز جدا على كنترولينج الكابكس والاوبكس when it comes to the budget of the services. الحقيقه في كودز كتيره من الاكزيكتيفز اللي كانوا شغالين على البروجكت من ناحيه ديبارتمنت اوف تكساس، مش هدخل فيها بالتفصيل قوي، لكن بتتكلم على حجم البنفيتس that they realized. الاهم من كده الحقيقه what I want to mention انه we were not engaged on the product level. We were not engaged on this server او this box will solve the world. لا actually احنا we were engaged معاهم على استراتيجي رود ماب، وده يمكن كان المختلف او اللي هم شافوه مختلف عن اي بلاير تاني في الماركت. احنا بنتكلم على الفور phases of the plan، وعند كل phase what they will gain, what they will use, how they will build on top of this. كنا حاطين الاوفرول انتربرايز اركتكتشر for the project، فهم شايفين الصوره النهارده وبعد 5 سنين مش من النهارده. الانترستنج في الموضوع دايما انا بحب الينك any cloud computing solution ب tangible benefits. الكيس بتاعت تكساس الحقيقه government organization حققوا الريتيرن اون انفستمنت اللي في البروجكت ده عند 10% بس من الادوبشن بلان. يعني when they managed to get 10% of the scattered resources وinvestment في الجفرمنت على السنترال كلاود كومبيوتنج بلاتفورم 10% بس عملوا بريك ايفن للانفستمنت اللي حطوه في البروجكت. تخيلوا حضراتكم لما يوصلوا 50 60 70%، اكيد ممكن ما يحطوش 100% من كل الاي تي اوف ذا جفرمنت على البلاتفورم ده، لكن على الاقل الناس دي عند 10% they broke even البروجكت. عملنا كيسز مع يو اس كاستمز اند بوردر كنترول، كيسز مع اكتر من حاجه. يمكن انا بيرسونالي اسعدني الحظ اشتغلت في كيس في تركيا مع المانيسيباليتيز، فيري سكسسفول امبلمنتيشن في اسطنبول، كاستمر واز فيري هابي. كل المانيسيباليتيز الثانيه المحليات يعني زي عندنا او الاحياء عايزه تطبق الابلكيشن ديت، لكن ما عندهاش ريكوايرد داتا سنتر وريكوايرد اي تي نولج. عملنا جوينت بروجكت ما بين اوراكل وبين واحد من التليكوم اوبريتورز، وعملنا هوستنج للابلكيشن ديت كساس سيرفيس للديفرنت مانيسيباليتيز، مجرد بسبسكريبشن بيستخدمها ويشتغل عليها ان ماتر اوف ويكس. ده اللي ممكن كلاود كومبيوتنج تغيره او تحققه، ما كناش نقدر نحققه بالتراديشنال اي تي بروجكت ستايل اللي احنا شغالين عليها بقى لنا سنه. فان سمري اللي حاولت اقوله بسرعه انه there are lots of challenges, there are lots of benefits as well. اكبر تشالنج هو الفرايتي المختلفه in cloud computing. I think اليوم النهارده اثبت كده، كل واحد عنده فيو مختلف، برسبكتيف مختلف. What we try to help you with انه to give you
a comprehensive strategy, whatever kind of direction, different service models or different deployment models, we will be very happy to help. شكرا جزيلا على وقت حضراتكم، اتمنى ان انا ما كنتش تقلت عليكم.